سلام تسليم يا عزل الشعر عن سرد الكلام مثل بدوي للمزايا عازل من قيته واشعل مبن عتقان يوم يمر ما رد السلام نبن حقق في القضية لين نعرف نيته يا مرحبا ترحيب مثل المخ في صم العظام والمخ لا يمكن يجي وسط العظام الميتة أقابلك في الملعبة وأنساك في البيت الحرام وأنت لي شف تسلمي كأنك ما تبغى جيته حاول يا بن عتقان تطلع عم حيط الاتهام الرجل ما يثبت وجوده لا فقد شخصيته ان كنت ناسي ترى ماني ملحك الملام سامح رفيقك قبل لا تدعي عليه بسيته حلوة أنت توصيني وأنا ماني ولد 20 عام أظن فالح سم موله وغسله وعقليته الصيحة اللي في عفيفة صحي اللي في جهامة واللي رمى الغترة ورا الغترة رمى طاقيته حنا ذياب لو ما شفنا الدم ما ناكل طعام ولا انتم ذياب انت عشا طازجه ومبيته حلوة أنتم ذيابا فضاحة ولا ذيابا فالظلام ما تاكلون اللقمة هلا بالزيوت مزيته أنت تدافع دون جعفر مع ملاعين الرسام مدري عطاك بنيته ولا عطاك وخيته اليا حداك الله باللي يشوي تبود الحيام عود على ضلع قبايل تنسدح في فيته اليا غضب ربي على المخلوق زاد في الحرام تبتها نالك بمال فاقد شرعيته خلوها أمجادنا ما تنجحد وفعولنا ما هي كلام وأيامنا ما تترك الواحد على حريته